كل آخر وعظة بسمعها، وخاصة في فترة التسبيح، في كل آخر وعظة بسمعها وخاصة في فترة التسبيح، مع كل دمعة عين بدمعها بقبض فرح أوام أشيله هو جيب قلبي. تنزل على هدومي دموع توبة، والتلج من على قلبي دغري يسيح، وأقول سامحني ودي آخر نوبة، وأقبض فرح أوام أشيله جوه جيب قلبي. وساعتها بحكي عن الفرح لكل إنسان بلمحه، أخبط في كام واحد حزين فبوعظه وبنصحه، على جنب بشوف ناس مجروحين فأقول لهم بلاش بكى، يلا افرحوا في كل حين، وأقول أيضا افرحوا افرحوا. ويفوق كتير يا دوب ساعات، أركب أتوبيس الحياة وبنشغل بالمشكلات، وفي وسط زحمة خد وهات وحاجات، قلقاني بلقاني عقلي مع الدنيا سرح، جيب قلبي فجأة بيتنشل وبيتسرق كل الفرح. وساعات أشوف حبة من اللي قابلتهم وعن الفرح كلمتهم، يكونوا لسه فرحانين وأنا حزين، أخبي وشي منهم. في سكتي أفراح كتيرة دقتها، تسألني إيه كان طعمها؟ أقول نسيت، لأنها أفراح بتاعت وقتها، ملهاش جذور يخلعها أي ريح بسيط. أنا ماشي بسحف ظهري حنياه الهموم، نفس الهموم دي مشلش، أنا ماشي بسحف ظهري حنياه الهموم، نفس الهموم دي مشلش، عايز فرح يفضل في قلبي كل يوم، عايز فرح ما بيتنشلش. قوم استني